أهلا بيكم معانا. النهاردة بنغوص جوه تجربة بصراحة لافتة للنظر جدا. أهلا بيك. هي فعلا تستحق نتكلم عنها. تخيل معايا كده، قناة يوتيوب، يعني لسه بتقول يا هادي، حوالي 100 مشترك بس. عدد قليل فعلا. بالظبط. وقدرت تعمل فيديو واحد بس يحقق مشاهدات كويسة. المصادر اللي معانا بتحكي القصة دي اللي هو خطوة بخطوة. أيوة، والتجربة دي زي ما المستندات موضحة فكرتها حلوة قوي في بساطتها. إزاي يعني؟ يعني هما مش داخلين يتحدوا القنوات الكبيرة، لا خالص. التركيز كله كان على فيديو واحد بس، يتعمل صح بذكاء وباستخدام الحاجات المتاحة. يعني الفكرة مش في المنافسة قدر ما هي في التنفيذ الذكي للمتاح. بالظبط كده. وده يعني بيدي أمل لأي حد لسه بيبدأ وبيكون حاسس إن المشوار طويل، فاهمة؟ تمام جدا. يبقى مهمتنا هنا إننا نفصص التجربة دي ونشوف اتعملت إزاي بالظبط، التركات اللي فيها، ونطلع بالخلاصة. يلا بينا. طيب البداية كانت التحدي نفسه، القناة الصغيرة ال100 مشترك دول. ده رقم ممكن يحبط ناس كتير، اللي هو إحساس أنا لسه صغير، محدش هيشوفني. وهو ده على ما أعتقد كان أول حاجز نفسي محتاجين يكسروه. الفكرة كانت إنهم يبدأوا بخطوات شكلها احترافي، حتى لو الموارد مش كتيرة. البداية الاحترافية بتفرق حتى لو العدد قليل، صح؟ أكيد. البداية الصح بتفرق أكتر بكتير من حجم القناة الحالي. طيب نمسك بقى الخيط من أوله. اختيار الفكرة. التجربة بتقول استخدموا شات جي بي تي. أيوة، طلبوا منه يقترح أفكار فيديوهات تكون يعني ماشية اليومين دول، ترندنج. في مجال معين؟ في مجال الربح من الذكاء الاصطناعي. بس المهم تكون مناسبة لقناة لسه بتنمو، مش أفكار ضخمة. والفكرة اللي استقروا عليها كانت إيه؟ أفضل 3 أدوات مجانية للربح من ال AI. اختيار ذكي، ليه بقى؟ في سببين بصراحة. أولاً الموضوع نفسه مطلوب وبيشد ناس كتير، الذكاء الاصطناعي والفلوس. تمام. وثانياً، بيقدم حاجة عملية وملموسة للمشاهد، أدوات وكمان مجانية، ده بيخلي الناس المهتمة تدوس وتتفرج أكتر. حلو قوي. بعد ما اختاروا الفكرة جه دور السكريبت. برضو ال AI كان ليه دور. أيوة، طلبوا من شات جي بي تي يكتب لهم مسودة أولية لسكريبت فيديو حوالي دقيقة واحدة. بس ما خدوهوش زي ما هو، صح؟ لا طبعاً. المصادر بتقول إنهم عدلوا عليه كتير عشان يخلوه شخصي أكتر، أخف، وفيه حيوية، مش مجرد كلام ناشف ورا بعضه. ودي نقطة مهمة فعلا، يعني ال AI يساعد بس اللمسة البشرية ضرورية. بالظبط. السكريبت الآلي لوحده ممكن يطلع ممل شوية، لكن التعديل ده بيخليه أقرب للمشاهد، بيحس إنه بيتكلم مع بني آدم. نيجي بقى للتنفيذ العملي، التسجيل والإنتاج. استخدموا ليه؟ هنا بقى استخدموا أدوات تانية. للتعليق الصوتي استخدموا 11 لابس. ده بيعمل أصوات احترافية شوية. تمام. وده بيحل مشكلة كبيرة، الناس كتير ما عندهاش مايك كويس أو مكان معزول للتسجيل. طب والصورة، الفيديو نفسه؟ استخدموا كانفا وبيكتوري. دي أدوات بتسمح لك تركب فيديوهات بسهولة من صور ومقاطع فيديو مجانية أو بتاعتك. شغلانة بسيطة يعني. يعني كل الأدوات دي سهلة ومتاحة؟ أيوة. وده بيورينا قد إيه التكنولوجيا يعني سهلت الموضوع. مش لازم تكون خبير مونتاج عشان تطلع حاجة شكلها مقبول وجذاب. طيب والتصميم بقى، الحاجات اللي بتشد العين من بره، الصورة المصغرة اللي على الفيديو؟ برضو من كانفا. وركزوا على ألوان قوية زي الأصفر والأسود عشان تخطف العين بسرعة وسط زحمة الفيديوهات. والعنوان كان عامل إزاي؟ كان عنوان يعني قوي ومباشر. أدوات AI مجانية ممكن تغير دخلك، في وعد واضح. حلو العنوان ده. العنوان والصورة المصغرة دول بصراحة زي خطافين السمك، لازم يبقوا جذابين عشان الناس تقف وتدوس. بيعلوا CTR، نسبة النقر للظهور. بالظبط كده. وآخر خطوة كانت النشر نفسه. كان في تخطيط معين؟ أكيد اختاروا توقيت معين، اللي هو 7 مساء بتوقيت السعودية. ده غالبا وقت بيكون فيه نشاط عالي على يوتيوب. والأهم من التوقيت كمان؟ الSEO. اهتموا جدا بكتابة وصف كويس للفيديو، واختاروا كلمات مفتاحية قوية ليها علاقة بالموضوع. عشان يوتيوب يفهم الفيديو بيتكلم عن إيه ويوصله للناس الصح. تمام. الSEO والتوقيت دول زي البهارات اللي بتظبط طعم الطبخة كلها. مش بس عشان الفيديو يتشاف أول ما ينزل، لأ، ده عشان يفضل يظهر في البحث على المدى الطويل كمان. طيب نيجي بقى للحظة الحاسمة، النتائج بعد 24 ساعة. إيه الأخبار؟ التفاصيل بتقول إن الرقم الفعلي للمشاهدات لسه هيظهر بعد النشر،
لكن المؤشرات التانية كانت مبشرة جدا. زي إيه؟ متوسط وقت المشاهدة كان 65%. واو، 65% ده رقم عالي قوي. فعلا عالي. ده معناه ان الناس اللي دخلت مش بس داست ومشت، لا دول كملوا جزء كبير من الفيديو، يعني المحتوى كان ماسكهم. ده دليل على جودة المحتوى نفسه. أكيد. وكمان المصدر الأهم للمشاهدات كان الشورتس فيد. يعني خلاصة الفيديوهات القصيرة. أيوة. وده بيأكد إن الشورتس ممكن تبقى بوابة سريعة للوصول لناس جديدة حتى لو قناتك لسه صغيرة. والمشتركين زادوا 5 مشتركين جدد، وده يعتبر كويس جدا لفيديو واحد في يوم واحد لقناة بالحجم ده. يعني الخلاصة اللي ممكن نطلع بيها من التجربة دي واضحة جدا، قولي. إن حجم القناة مش هو الأهم في البداية. الأهم هو تبدأ إزاي وتفكر صح. فيديو واحد بس لو معمول بمزاج وتخطيط كويس ممكن يعمل فرق كبير. بالظبط. ممكن يحرك المياه الراكدة حتى لو في 24 ساعة بس. القصة دي بتلخص فكرة إن الجودة والتخطيط أهم من الكمية، خصوصاً في البدايات. أيوة، تركيزك على عنصر واحد قوي زي الفيديو ده ممكن يكون هو نقطة التحول. مش مهم انت فين دلوقتي، المهم خطوتك الأولى شكلها إيه. والنتائج الأولية دي بتدعم الكلام ده بقوة. فعلا. وفي الآخر التجربة دي بتسيب عندنا سؤال مهم كده نفكر فيه. زي ما المصدر بيقول، مش مهم انت فين، المهم إزاي بتبدأ. يا ترى إيه هو الفيديو الواحد اللي ممكن يكون البداية الصح والقوية لمشروع أي حد أو قناته؟ سؤال فعلا يستحق نتأمل فيه شوية. نقطة ممتازة للتفكير فعلا.